السلام عليكم. بداية أنا هون لحتى أتشكر وأقدم شكري ودعمي وتأكيدي على جميع المطالب اللي قاموا فيها زملائي وأهلنا اللي نزلوا فيها على الساحات في مدينة إدلب بمظاهرات بجميع المطالب اللي طالبوا فيها، وهي مطالب محقة. نحن معكم فيها، كنا قبل المظاهرات معها وما زلنا أثناء المظاهرات وسنبقى معها. أنا عم بتحدث هون عن نفسي وعن زملائي وكثير من الناس اللي عم تسألنا أنتوا وين غايبين؟ نحن حاليا غايبين واقفين عم ننظر لحتى تتكشف أمامنا الأمور بشكل أوضح، لأنه نحن أمام كثير من المسائل اللي عم بتصير في المناطق المحررة. أولا أنا بوجه نصيحتي لزملائنا وأهلنا اللي نزلوا في هاي المظاهرات واللي هن مطالبهم فيها محقة برفع الظلم وبجميع المطالب اللي طالبوا فيها، ولكن ينتبهوا كثير منيح ما يكونوا وأنا أول واحد أتحدث عن نفسي وسبب غيابي إني ما أكون مطي لحزب ما ومطي لفصيل ما يحقق مآربه أو لدولة ما. وبتمنى التأكيد على هاي البند الثالث بشكل كتير كبير وبشكل كتير منيح والتركيز فيه. الأمور اللي عدينا فيها في المناطق المحررة اللي صار فيها ظلم واللي صارت فيها الأحداث الأخيرة اللي حصلت هي كان في وراءها أمور دولية وأيضا أخطاء من قبل المسؤولين الموجودين في السجون اللي صار فيها سحب سواء من أمور داخلية وأيضا الأمور اللي بتتعلق في المدنيين. بالنسبة للفصائل ما بين بعضهم والعناصر اللي صارت فهي شأن عسكري، فما بين بعضهم بيحلوها، وجميع اللي ارتكبوا الذنوب أو ارتكبوا الذنب الكبير والجرائم اللي ارتكبت بحق هؤلاء المدنيين أو العسكريين هم أصبحوا حاليا في السجون. ونحن دائما مستمرين في المطالبة بشكل فعلي وحقيقي من خلال اجتماعات حقيقية ومطالبات فعلية جدية بجميع المطالب اللي طالبوا فيها بالمظاهرات قبل خروج المظاهرات وأثناء تواجد هي المظاهرات اللي نحن معها قلبا وقالبا، وهي وسيلة اللي هي بترفع الظلم بشكل كبير جدا. نحن من قبل وأنا أتحدث عن نفسي ما تحدثت عن الفصائل بشكل مباشر من قبل ولا على أي فصيل. أنا بتحدث عن الفعل الشنيع اللي بيصدر من أي فصيل، لأني أنا بعتبر هي الثورة هي حديقة كتير كبيرة وكل فصيل فيها وكل مكون مدني ثوري فيها هو شجرة مثمرة، هو نهر، هو نبعة، هو أي شيء جميل من أزهار وورود في هي الحديقة نحن بنسعى فيها لتكبر. هي الحديقة بيلتقى فيها الأفاعي، بيلتقى فيها الحيوانات الضارية، بيلتقى فيها الوحوش، بيلتقى فيها الفخوخ، بيلتقى فيها كل شيء. ونحن لازم نسعى على إزالة هي الأفاعي، إزالة هي الأمور اللي بتسيء لأهلنا ولأطفالنا ولأولادنا، اللي بتخرب هي الأشجار المثمرة. نسعى للشجرة اللي بتباس إنه نشلعها ونحط مكانها شجرة مثمرة. جميع المطالب اللي طالبته فيها هي مطالب محقة بحق فيها للناس التظاهر فيها، ولكن الانتباه وكل الانتباه من أنه نكون فيها مطية. أنا أتحدث عن نفسي خاصة أنه نحن عم نمر في مرحلة خطيرة كتير اللي هي كان فيها وسائل في مخابراتية من عدة دول، وأنا هلق كالعادة أقف أمام مسؤوليتي وبتحدث كلمة الحق تبعيتي حتى ولو على قطع رقبتي. والكلام اللي راح أتحدث فيه حاليا قد يودي فيه مثل الله يرحمه أبو غنوم اللي قتل بسبب حديثه وكشفه لبعض المخططات. وأنا الآن راح أتحدث عن شيء هو عم يصير. من فترة قليلة صار في اجتماعات دولية لقوات الاحتلال الروسي ولنظام الأسد المجرم ولدولة أخرى كان في لها أهداف بالمناطق المحررة، وهي الأهداف قد يكون فيها هجوم على المناطق المحررة وخسارة مناطق ما. لذلك نحن السبب الرئيسي اللي كان فيها وواقف عثرة فيها هي القوة العسكرية المتواجدة في المناطق المحررة. وهون راح أذكر تحديدا اللي هي غرفة عمليات الفتح المبين اللي بتضم هيئة تحرير الشام والفصائل المتواجدة معها، بالإضافة إلى العلاقات اللي شكلتها عمليات الفتح المبين مع فصائل ريف حلب الشمالي كقوة عسكرية متواجدة. انحلال هي الفصائل العسكرية أو خرب العلاقات فيها اللي عم تشتغل عليه هي الدول من خلال أذرع داخلية متواجدة هون هي راح تكون سبب في إضعاف القوة فيها، لأنه هي بتعرف أنه القوة اللي متواجدة في هاي المنطقة هي خرجت عن قرارات دولية وأصبح لها أيضا علاقات دولية من خلال مكتبها السياسي ومن خلال المناطق الحركات السياسية المتواجدة فيها والعمليات العسكرية والقوة العسكرية والتصنيع المحلي اللي عم بيصير فيها. لذلك هذا خطر على الدول وخطر على أي مخطط عم بيصير. لذلك المخطط اللي القادم باتجاه المناطق المحررة، وأنا ما بدي خوف الناس وأنا ما عم بتحدث والله لأنه في مظاهرات، أنا بكل بساطة بإمكاني انزل على المظاهرة واظهر بفيديو واحكي فيه بقوتي المعروفة اللي بحكي فيها بالفيديوهات اللي أنا متواجد فيها، وماني سائل ولا أخاف لومة لائم فيها، لأني أنا هون
ماني محط ما يطلبه الجمهور. أنا هون كل ما يؤذي الجمهور، كل ما يؤذي أهلنا في المناطق المحررة، أني أوقف فيه ووقف أمامه درع حصين وجه له فيه الرسالة والكلام. تأخرت قليلا حتى توضح الأمور بشكل أكثر وتوضح بشكل أكبر. المظاهرات الحقيقية اللي نحن عم ننزل فيها أو نازلين فيها وعم نطالب فيها هي تكون مركزة في مطالبنا، ونبعد عنها أي تدخل حزبي أو فصائلي أو دولة. أنا معها قلبا وقالبا، وأنا أقوم بمطالبها فعليا أنا وزملائي قبل المظاهرة وأثناءها وبعد هي المظاهرة. ولكن الأمر الآخر اللي هو خطير وحساس اللي لاحظناه بعدها هي القيام قوات الاحتلال الروسي بالغارات الروسية من طلعة الشمس، تكثيفهم لاستهداف المناطق المحررة بالمسيرات المذخرة الانتحارية اللي صارت تستهدف الفصائل، واليوم فعليا صار في لها دخول على مدى عميق أكثر من 12 كيلومتر لاستهداف مناطق المحررة من خلال المسيرات. هي كلها تجارب، كلياتنا بنعرف. أنا ما بدي أخوفكم، ولكن نحن مقبلين على حرب كتير كبيرة وهي لها أهداف بخسارة كبيرة من المناطق المحررة. ولكن نحن إذا حافظنا على القوة العسكرية، حافظنا على تكتلنا وحافظنا على تكاتفنا، نحن إن شاء الله عند قيام الحرب رح نحصل على تحرير لمناطق جديدة وتوسيع وإفشال لجميع هاي المخططات. الهدف الأساسي من هاي الدول اللي كان في إلها وسيلة أيضا من أسباب اللي صارت الاعتقالات لاتهام البعض بالعمالة، والبعض منهم كان عملاء، جزء بسيط كان عملاء واستخدم الشرفاء لإنزالهم وتحقيق غايات ومطالب بإفشال المنظومة الموجودة في المناطق المحررة. أنا ماني مع شخص متواجد كقائد فصيل، وأنا أقسم بذات الله العظيم ماني منتفع ولا بفرنك ولا منتفع بسلطة ولا منتفع بشخصية ولا بإرادة، بالعكس أو على العكس تماما. والله بلتر مازوت ماني منتفع، وأنا من عرق جبيني بشتغل وبتحرك، وكل ما بتشوفوه وبتشاهدوا بالنشر على صفحاتي الشخصية هو في سبيل الله، في سبيل إظهار الصورة الحقيقية، في سبيل إنقاذ هاي الناس وتخفيف عنها. نحن يوم اللي كنا عم نشتغل بشكل فعلي وحقيقي في ملف السرطان، كانت هاي الشخصيات حاليا اللي عم بتوجه لنا وبتقول عنا أبواق وفشرت في عينها هي الأبواق اللي كانت لكثير من الجهات الدولية تتوجه ضدنا. نحن كنا عم نشتغل على هاي الملفات، وكانوا يقولوا عنا بدنا نحرقهم هندي وملف السرطان تبعهم يشتغلوا فيها على الغايات الشخصية. يوم اللي شفنا الوضع المعيشي سيء اشتغلنا عليه، اشتغلنا على الوضع المعيشي السيء، طالبنا المسؤولين في المناطق المحررة لرفع مستوى المعيشي. لما شفنا الوضع أكثر سوءا تدخلنا فيه بشكل فعلي، صرنا ننقل الواقع الإنساني بشكل حقيقي وفعلي، صرنا ننقل الوضع السيء المعيشي من أجل زيادة الدخل للمناطق المحررة ورفع من زيادة عمل الحكومات المتواجدة فيها، سواء كان بريف حلب الشمالي أو بريف إدلب أو في مناطق إدلب. هذا الأمر ما بسمح فيه بتمريره، ولا بسمح بأن يكون مطية تهدد المناطق المحررة أو يكون وسيلة عن غباء أن يهدد فيها المناطق المحررة. أما مع المظاهرات أنا حقيقة معها قلبا وقالبا، ونعمل على تنفيذ مطالبها ومطالب كل الشباب المتواجدين فيها اللي هي كنا عم نطالب فيها من قبل أنه يكون يتشجع. نحن يوم اللي كنا نتلاحق والعبات تلاحقنا، وفي اليوم يكون في أكثر من 30 عبي منها ينفجر منها ننفذ منه، يوم اللي كانت الكواتم عم بتلاحقنا والخلايا متواجدة في كل مكان، كان صوتنا عالي وأعلى من هلق بكثير. بالعكس تماما، أنا هلق الوضع أفضل لإلي بكثير، بإمكاني أظهر بفيديو في المظاهرة وأحكي فيه بقوتي وأطلع بطل أمام الجمهور وأطلع بطل أمام هي الناس كلياتها. ولكن أنا ما عندي ما يطلبه الجمهور، أنا عندي ما أدافع فيه عن هذا الجمهور. يوم اللي كنا نحن نغطي ونحكي ونهرب وننهزم ونتخبى لنرجع ننقل الواقع، نحن اللي رفعنا علم الثورة وسط مدينة إدلب من 3 سنين غصب عن كل خلية كانت متواجدة وتواجهنا، وواجهنا كثير من المصاعب ونتخبى. يومها يوم اللي كنا نحن عم تعذب هذا العذاب وبنواجه ومنلاحق الأمن اللي عنده ظلم ومنلاحق المسؤول اللي عنده ظلم وبنحطه في السجون. أنت كنت وقتها شو عم تعمل؟ كنت شغلتك بس فصوص. أنت يوم اللي كان في إيدك السلاح وبتواجه ولك غايات شخصية عند هيئة تحرير الشام أو عند الفصائل المتواجدة معها أو اللي هي مشتركة معها، أنت هربت مثل الجربوع، وصار لك وسيلة أنك أنت بدك تحط فشلك عن بقائك في هذه المناطق المحررة أو صمودك فيها تحطه في رقبتي وفي رقبة غيري. خسئت أنت وكل مين معك أنك تعتبرني وسيلة أو مطية لأنك تحقق مآربك، لا للمشلح ولا لتجار المخدرات ولا حتى للإنسان اللي بحق اللي بيختلف في الرأي. المشروع اللي عم بيصير حاليا والمنشور اللي نزلته قوات الاحتلال الروسي اليوم بيثبت صحة الاتفاقيات اللي عم بتصير.
نسأل الله عز وجل الحماية لأهلنا في المناطق المحررة، وبنتمنى أنه نكون جاهزين ونمنع أي قوة بتفكك القوة العسكرية المتواجدة عنا، لأنه نحن هون في هذه المناطق القوة العسكرية والثوار هي رأس الحرب الوحيد وهي رأس المال الوحيد. تفكيكها يعني زوالنا. لا يمكن أن يكون في عنا ضامن هو وسيلة. الضامن راح يكون وسيلة في تفكيكنا، أو يكون وسيلة في إضعافنا، أو يقول أنا ما دخلني، أنا راح أحط إيد على إيد على جنب واللي بدي إياه بيصير، ورح نبقى في الساحة لحالنا. وقتها ما بينفعك غير نفسك وقوتك. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإن شئنا العزة بغير الإسلام أذلنا الله. هيك عمر بن الخطاب قال. لذلك نحن كمسلمين، المسلم هو من سلم المسلمون من لسانه ومن يده. حافظ كثير منيح على ما تبقى من القوة اللي عندك. أنا مع كل مرابط ومع كل عنصر فصيل متواجد من أقصى جرابلس إلى الكبيني إلى ريف إدلب الجنوبي إلى أقصى جبل الزاوية ضد الظلم. كل عنصر بيتجاوز حدوده وكل أمن بيتجاوز حدوده. عملنا قبل المظاهرات على رفع ملفاته وإقالته، ولكن هي المظاهرات هي صحية لتكون بتصحيح أكثر. كل من اعتدى على المرابطين أو اعتدى على القادات هو أصبح حاليا في السجن، وحاليا عم يتم تحقيق للمطالب اللي هي عم تقوموا فيها من المظاهرات، ورح نضل وراها حتى يتم تطبيقها بالحرف الواحد، ونكون متفرغين بإذن الله تعالى لصد أي عدوان رح يصير على هي المناطق المحررة ورفع الظلم عنه. أما بالنسبة لبعض الشخصيات اللي هي عم توجه رسائلها عن بعد من مناطق أخرى، لما أنت كنت قاعد على كرستك وعم تحكي وبتسولف، نحن عم نشتغل على الأرض بشكل حقيقي وفعلي. لذلك كف ما عندك من تخاذل واعطينا ما عندك من قوة. وبيجي الحشاش بيقول لك خليكن مع الشعب، لا تروح شعبيتك لدى الناس، خليك واقف معهم. يوم اللي كنت عم بتحافظ على جنسيتك وخايف عليها، نحن كنا عم نحكي على الجرائم اللي عم بتصير على الحدود، واللي لحد الآن عم ندفع ثمنها نتيجة حملة السرطان وغيرها، نتيجة تقاريرك اللي عم تكتبها فينا وبترفعها للقيادة في دولة أخرى اللي صنفتنا. يوم اللي تنقصف وتصير المجازر عنا، ما في زلمة وقف قدام راجمي ليرهب كل شيء متواجد في مناطق سيطرة نظام الأسد المجرم من الموالين لاستهداف المدنيين في المناطق المحررة، تحديدا المواليين لاستهداف المناطق المحررة كضباط وغيرهم، بإيقاف القصف عن المناطق المحررة، لأنك كنت خايف أنه أنا بتصنف كمجرم حرب، أنا بتصنف. ما وقفت لحظة أمام مسؤوليتك وتتحمل هذا القهر اللي بده يصير عليك، وتتحمل الكلام اللي بده يصير عليك، وتتحمل المنع اللي بده يصير عليك، انك على القليل تحافظ على اقل حقوقك اللي تحصل فيها. ان احنا اذا واحدنا بيتصوب ما حدا بيستقبله انه يتعالج على فكره اذا ما كان له علاج هون، اما انت بترفعك لاي دوله بدك اياها. لذلك يا حبيبي في مثل بيقول الفص على المرتكه غير، لذلك التهالي في سيجارتك وفي الحشيش تبعك الله يرضى عليك، وبعد عنا انت ومشروعك واهدافك اللي انت بدك تحققها على كتافي وعلى